السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم جيت نتشارك معكم الحامض المرقد. صراحه الطريقه كتجي زوينه. المهم كل واحد والطريقه كيفاش يدير الحامض المرقد. المهم عندي كيلو ولا على حساب داكشي اللي بغيتو ترقدو. كنديرو فيه هاد الجميله، وكيكون عندي الماء طايب مزيان، كنكبو على هاد الحامض. المهم خليكم معنا غتشوفوا طريقه التحضير، صراحه سهله. اللي بغى يدير الحامض مرقد في الدار، الاحسن الواحد يدير الحامض مرقد في الدار احسن ليه. غندير هاد الماء طايب وغنخليه واحد 10 دقائق حتى كيرطاب، لان هاد الحامض لقيته قاصح شويه. ومن الافضل ديريه في الماء طايب، تخليه واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه، المهم على حساب باش يرطاب لك الحامض. المهم دابا ها هو رطاب الحامض. عندي هذوك جوج قراعي غسلتهم ودرتهم في الماء طايب، عقمتهم. عندي الحامضه كنحيد ليها داك العظم من الفوق، كنحلها على 4 المرات، وكندير فيها الحامض. تسمحوا لي كندير فيها الملحه. المهم دابا انا غنحلهم كاملين، هي اللي نبدا نعمرهم بالملحه. صراحه الطريقه كتجي زوينه، مده تقولي 20 يوم بحال هكا كيكون الحامض مصير ديالنا كيكون واجد. صراحه كيجي معسل وزوين، صراحه احسن من داك اللي كنشريو من برا، لان هنايا عندنا الحامض صراحه ما زوينش، ما كيعجبنيش. كيعجبني نوجدو في الدار. المهم لقيت عندنا بروموسيون في الحامض، لقيت وانا نقول علاش لا ما نشريه نرقدو. انا ديجا رقدته صافي شي 3 شهور هادي عندي مرقد، وقلت نزيد ملي كيكون رخيص. المهم هما الحامضات كلهم غنحيد لهم هذاك الراس ديالهم الفوقاني، وكنفلحهم على 4. كل واحد كيفاش كيرقد الحامض. نتمنى هاد الطريقه تعجبكم، تبارطاجيوها مع الاصدقاء ومع الاحباب. ومهم قلت علاش لا ما نتشاركهاش معكم هاد الطريقه ديالي. الصراحه كاين واحده الصديقه ديالي ما كيصدقش ليها الحامض، ديما كنرقد ليها معايا. المره الاولى فاش رقدته صراحه درت لها واحد القرعه وعجبها. المهم دابا انا كنعمرهم بالملحه. كاين اللي كيحلو تاني من الفوق وكيعمروا بالملحه، هذيك الطريقه كتجي زوينه. عندي هاد القراعي ديال الزيتون، كنشري فيهم الزيتون خضر، وصراحه ملي كيسالي كنحتفظ بهم، لان الغطايه ديالهم مزيان كتزير. المهم ها هما، نتمنى الطريقه تعجبكم وتجربوها، علاش لا. المهم انا كنهضر مع البنات المبتدئات اللي كيبغيو يرقدوا الحامض في الدار، ولا حتى الدراري، علاش لا. المهم خليكم معنا. المهم دابا كنعمر هاد القرعه مزيان، وكنبقى نبرك على الحامض حتى كيخرج هذاك العصير ديالو، هو باش كيبقى مرقد، لانني ما كنزيد فيه لا ما لا والو. هو كيترقد غير بداك الملحه وداك العصير ديالو اللي كيهبط منه، حيت كنبرك عليه مزيان. المهم ها هما. صراحه عندي دوك القراعي الاخرين اللي كيتسدوا من الفوق بحال هكا، ولكن صراحه ما كيصدقوش. وبليجي كدير عليهم السلوفان ميكا، زعما السلوفان ديال المطبخ. ولكن انا من الافضل كنفضل هاد القراعي كنشري فيهم الزيتون من ليدل، بالنسبه للناس اللي في فرنسا ولا في ايطاليا ولا في اسبانيا، راه كاينين هاد القراعي كيبيعوا فيهم الزيتون. المهم كنشريهم وكنحافظ عليهم، ملي كيسالي الزيتون كنحافظ عليهم. المهم انا حيدت ليهم هذاك اللامبالاج ديالهم اللي فيه الزيتون، وحافظت عليهم، غسلتهم، عقمتهم في واحد الجميله، طبختهم مزيان باش الحامض ديالنا كيصدق لينا. المهم دابا ها هي القرعه شو عمرناها، وكنبرك عليها مزيان باش حتى العصير ديالو كيهبط.
المهم دابا هاد الحامضه جديتها قسمتها على جوج باش كنديروا بها كنسدو بها. حتى هي كندير فيها الملحه. صراحه الطريقه سهله، اللي ما بغاش يجرب يرقد الحامض في الدار. المهم اللي ما كيصدق ليهاش تجرب غير واحد شويه قرعه بحال هكا، تجرب صراحه الطريقه راه كتصدق. المهم دابا كتشوفوا كنبركو عليه مزيان. غنزيد النص الاخر حتى هو غنعمرو بالملحه وغنزيدو من الفوق وغنبرك عليه مزيان. ها واش شتي العصير ديالو طلع حتى للفوق، العصير ديال الحامض. غنزيد عليه واحد شويه زيت الزيتون، ضروري داك الزيت الزيتون كيخلي كتجي في ديك التعليكه ديال الحامض مرقد. صراحه كيجي مع الدجاج زوين. المهم ها هي غنسدها دابا مزيان وغنقلبها وكنخليها في واحد المكان يكون مظلم. المهم ها هي، وان شاء الله ملي غيطيب الحامض غنتشاركو معكم، غتشوفوا الطريقه ديالو. المهم هاني ساليت لا فيديو، ساليت معكم ترقاد الحامض. يلا في امان الله، نخليكم مع نهايه الفيديو. مع السلامه. ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ومع الاحباب. مع السلامه، نخليكم مع نهايه الفيديو.